Hi، انا ضحى. بغيت نسقسيك، واش عمرك في حياتك حسيتي باللي تينا ما عارفشي راسك فين ماشي، ولا شني خصك، ولا شني باغي، ولا شنو اصلا، ولا ديك الطريق اللي ماشي فيها اصلا واش هي الطريق اللي باغي تينا او لا؟ كتشوف الناس كاملين عارفين شنو باغين، كاين اللي خدام، كاين اللي كيسافر، كاين اللي بادي projet، كاين اللي كيعمل داكشي اللي كيعجبو. Mais ملي كتجي تشوف راسك تينا كتجبر راسك تالف، كتقول واش انا معطل، واش انا ما عنديش les outils اللي عند ناس اخرين، ما علاش انا ما عارفش الطريق اللي خصني نكمل فيها. واليوم جيت نقول لك واحد الحاجة تقدر تكون تينا محتاج تسمعها ولا محتاجه تسمعها، وحتى انا كذلك. يمكن ماشي ضايع او لا ضايعة، يمكن غير كتكتشف راسك، حيت شي مرات كنكونوا قاصحين بزاف على راسنا، كنبقاو نلومو في راسنا، نقولوا علاش ماشي انا، علاش ما وصلناشي ما نجحتش في هذه، اذا انا فشلان في حياتي. No. كتقول ما عارفينش شنو خصنا، اذا حنايا ضايعين، اذا حنايا فينا شي مشكل. ولكن هو العكس، كدوز شي مرحلة في حياتك كتكون عارف راسك شنو باغي، عارف بلي خصك مثلا تقرا، تخدم، توظف، تعمل شي حاجة، تزوج، كتكون واحد plan ماشي عليه كيصدق. شي مرات ما كيصدقش، ماشي حيتاش راك فاشل ولا تالف ولا ما عندك ما تعمل ولا شي حاجة خايبة، Mais هذيك مرحلة بالضبط كتكون بلي تينا عاد كتكتشف راسك شنو الحوايج اللي ما كيعجبوكش. يعني ماشي صافي غير حيتاش ما عرفتيش شنو خصك اذا تينا ضايع. No، ما عرفتيش شنو خصك اذا كت éliminer وكتحيد الحوايج اللي ما مناسبينش الطريق ديالك باش غادي تكمل. هذيك المرحلة بالضبط هي فين كتعرف بلي تينا شنو ما خصكشي، شنو ما باغيشي، شنو اللي كيبرزط لك دماغك في الطريق اللي تينا ماشي فيها. وتماك فاش كتبدا تكتشف راسك كثر، يمكن ما عرفتيش شنو خصك تخدم، يمكن ما عرفتيش la personne اللي خصو يكمل معاك حياتك كيفاش خصو يكون عامل، يمكن الصحاب اللي عندك في حياتك كتبقى تفلتريهم حتى كتجبر الناس اللي كيليقوا بقلبك وكيشبهوا لك. بزاف الحوايج كيوقعوا، هادوك ما هما غير سبب باش كتزيد تفهم راسك اكثر. وهذا ماشي ضايع، حيتاش الناس احنا الانسان بصفة عامة راه كيتبدل. الافكار اللي كانوا عندنا من هادي 10 سنين ماشي هما اللي عندنا دابا، وماشي هما اللي غيكونوا عندنا من دابا 10 سنين وحدين اخرين. تفكير شخص عنده 18 عام ماشي هو ديال 25 عام. بزاف الحوايج كيتبدلوا وما خصكش تلوم راسك، عادي، بالعكس خصك تكون متقبل الفكرة ديال انك تبدل، والافكار كيتبدلوا والناس كيتبدلوا، وتا شي حاجة ما كتبقى كيف ما كانت. المشكلة ديالنا اننا كنبقاو مثلا كنفكروا دائما في داكشي اللي فات، كنقول لا ولكن انا هذه 5 سنين دازت كان خصني هاشني وهاشني وهاشني، وكتبقى تلوم في راسك. Mais الافكار كيتبدلوا، يعني ما خصكش تبقى تينا راجع اللوري وكتقول non انا في 2015 كنت باغي نعمل دار وطوموبيل وكذا وكذا، وصلت ل 2020 ما عملت والو، وصلت ل 2025 يلاه كنحاول. تبقى تجلد في راسك وتقول علاش وعلاش وعلاش. اي حاجة كتوقع عندها سبب، اي حاجة في الدنيا كتوقع يعني عندها واحد السبب علاش وقعت. ما تبقاش تلوم في راسك وترجع لوري وتقول لا وانا في هادي 20 عام كان خصني نعمل وكان خصني نعمل باش يلاه هاد العام هذا نكون وصلت لداكشي اللي خصني. علاش كتبقاو تطيحوا براسكم وتفشلوا راسكم وتعجزوا راسكم وتعجزوا الدماغ ديالكم انه يفكر مزيان؟ No، فكر في دابا، فكر في شني ما تجيب، عمل plan شي حاجة ما جا. ما تحاولش مثلا تبقى في بالك ديك الفكرة ديال هادي قرن. افكار كيتبدلوها، واش ما عندكش الحق تبدل زعما وتفكر في شكل وتفكر في حوايج جدادين، تبني خطط جدادين، تلاقى مع ناس جدادين، تعمل اهداف جدادين. ماشي من حقك تعيش، ماشي من حقك تكتشف حاجات اخرين، تكتشف شي version تينا اصلا عمرك شتيها في حياتك، عمرك توقعتيها. جلس غير مع راسك دابا وقول انا الافكار اللي كانوا عندي شحال هادي خصني نبدلهم، اذا كانوا خايبين طبعا، ديال انا لا خصني مثلا نوصل l'objectif في هذا الشهر هذا، في هذا الشهر. No، داكشي دقه دقه. دقه دقاتك يحمل الواد. بشتيتو عليك ما تزربشي، فكر في شي حاجة مزيانه باش يجيك الحاجة، باش يجيك مزيان. وماشي ضروري اي سؤال جانا في الدماغ ديالنا خصنا نجاوبو عليه. نقولوا مثلا علاش انا ما وصلتش لهاد الشيء هذا، وعلاش ما نجحتش في هاد الشيء هذا، وعلاش ما تلاقيتش ب la personne اللي خصني، وعلاش انا مثلا ما مسافراش للدولة اللي انا باغاها ولا شي قنص. No، خصك تجلس مع راسك وتسمع لراسك، هضر مع راسك شوية. دابا المشكل ديالنا حنايا ما كنهضروش مع راسنا. كيوقع لك شي مشكل كتبقى تمشي عند هذا وتمشي عند هادي وتمشي عند هادو كاملين، جمعهم وهضر معاهم، خوي قلبك هنايا وخوي قلبك هنايا، وراسك ايوا وراسك اللي فيه هاد المعمعة كاملة لما خليته. جلس مع راسك، هضر معاها. والله الا احسن حاجة تقدر تعملها هي تشد على راسك، ماشي تشد على راسك au moins غير التفكير، بقى تفكرتينا بينك وبين الدماغ ديالك بال logique. انا عملت طن طن طن، واش اذا عملت طن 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 غادي تكون سلاكه، غنكون مرتاح؟ برافو، صافي كمل. علاش تبقى تخوي ديك negative energy عند واحد اخر؟ ما هو غيفيدك، ما هو غينفعك، ما حتى شي حاجة. اللهم جلس مع راسك واكتشف شنو باغي تينا، شنو باغي تعمل، شنو باغي تحقق، شنو باغي تزيد في حياتك ك valeur ajoutée. ليلى هي راسك. تقدر تكون شحال هادي كنتي كتعمل شي حاجات حيتاش الناس كانوا باغيينها، لا كتقول غير حيتاش الناس غيفهموني غلط، واذا قلت لا ما غيبغيونيش وما غيبغيوش يعيطوا لي وما بقاش نجلس معاهم. قول لا، شري صحتك، شري راحتك، شري راحة بالك. ولا لا جا فلان مثلا، جا شي واحد عندكم للدار، خصك ضروري تنوض تسلم حقا لا من الصواب. No، حسيتي براسك ما مرتاحاش تعمل ديك الحاجة وما تعملاش. قال لك شي واحد يلا نخرجوا، تينا ما عندك شي كانه بنادم، ما عندك شي كانه بالصبر راسكم كافي معاها. علاش تقول هذاك الوقت بالضبط اللي باغي تجلس مع راسك ولا باغي تجلس مع راسك؟ شد على راسك وجلس. لا طن طن طن، انا ما مسالياش، انا مشغولة، انا بغيت الوقت لراسي. هما اذا كانوا كيفهموا غادي يحترموا المسافة اللي عامله اولا l'espace ديالك، المساحة ديالك غادي يحترموها. وتاتينا نفس الشيء خصك تحترم قرارات واحد اخر. الانسان طلع له الدنيا في راسو باغي يجلس بوحدو، خليه يبغى يكتشف راسو، يجلس بوحدو، يتصنت العطام ديالو، ماشي obligé عليه يقول لك غير باش الناس تبقى على خاطرك. جرب وغلط وبدا شي حاجة ووقفه، بدا projet وسالي وعاود واحد اخر، قرا ونجح وفشل، ما تخليه ما تعمل. المهم تربح راحة راسك، اكتشف باقي في الدنيا. عرفتي الدنيا شني فيها؟ الناس وصلوا للقمر، تينا عاد حرفها لك مع فكرة في دماغك واش تصدق ولا ما تصدقش. راه غتصدق بزز من الطاسله دلاها تصدق. علاش ما تصدقش؟ علاش صدقت للناس اللي قبل؟ دوزو 100 عام دابا، غادي قرن دابا صدقت لهم. تينا لا، انا ما نعرف هادي ونخاف نبدا وما تصدقش، ونخاف الناس يشوفوني بشي نظره في شكل، نقول شي مصيبة. Fuck everyone، like who cares؟ شكون تتسوق؟ شكون تسوق لك؟ شكون حتى داها فيك؟ شكون حتى ملي كتكون ناعس في الدار مكمش كتبكي ولا معصب ولا طالع قردة للراس، كيكون معاك شي واحد؟ والله ما يعقل عليك شي واحد. وعلاش ما كتخدمش هاد العقل هذا في الساعة اللي كتكون باغي تبدا تبني شي هدف ولا تعمل شي حاجة؟ في الساعة اللي كتكون مدمر حتى شي واحد ما كيعقل عليك. في الساعة اللي باغي توصل لشي حاجة عادك غتسوق للنظره د الناس. حقا انا عندك يشوفوني بشي نظره، عندك كذا، عندك ما ننجحش، عندك ديك، عندك هي اللي خرج علينا. كاين شي حاجة خرج علينا اكثر من ديك لا وانا نبدا هادي وما تصدقش. اجي نقول لكم دابا حنايا ملي جينا مكرش د مامانا ياك، ملي تخلقنا واش كنا ضاربين الحساب لشي حاجة؟ كنا عارفين بلي غادي نكبروا، بلي غادي مثلا نقراو وننجحوا وكذا وما عرف شنو. ما كنتيش عارف، كنتي ماشي في يد الله. حتى كتوصل لواحد l'âge ولا حتى كتوصل بكثرة ايه كتدخل ال social media كتجبر هذا عمل، هذه عملت، هذه كتقول انا معطل، في معطل فاين. راه كاملين ماشيين في حالنا. صحاب لك كدوم في الدنيا هذه، والله ما تدوم فيها. so عمل داكشي اللي كترتاح فيه. علاش تستريسا وتعصب ولا وانا وخصني؟ Really really واش من نيتك؟ تينا كتبان لك غير الناس عايشين، الناس مبرعين، الناس مسافرين، ما كتشوفش تماره اللي ضربوا، ما كتشوفش فلوس اللي خسروا، ما كتشوفش الصحاب اللي ما بقاوش عندهم، ما كتشوفش الناس اللي غدروهم، الناس اللي ما بقاوش في حياتهم. كتشوف هذيك l'image كبيرة، فهمتي؟ حيتاش بعيد. وجرب تقرب، جرب تقرب وشوف الدنيا كيفاش غتبان لك. غتبقى تقول الحمد لله يا ربي على هاد العيشة اللي عندي، الحمد لله. تبقى تبوس يدك قدام ولا وري، تحمد الله. so اذا شفتي شي حاجة عند شي واحد، okay حمد الله، mais طمح تعمل لينا شي حاجة احسن. متبقاش يوقف في موضعك ولا انا نفس السيناريو كيتعاود. والدنيا ما فيهاش جري جري جري، عمل هادي عمل هادي عمل هادي. هي الراحة، ديك الراحة اللي كتحس بها واخا تجلس تخرج غير تضرب شي دوره ترتاح شوية، تجلس بوحدك، هذيك تسوى الدنيا وما فيها. لا حنايا خصنا ضروري فيما وصلتي لشي l'âge خصك تكون عملتي كلشي، نجحتي، زوجتي، قريتي، تخرجتي، سافرتي. هاد الافكار هي مزيان، ولكن تكون من داخل باغي، ماشي غير حيتاش قالوا ولا غير حيتاش فلان عمل فلانه عملت خصني حتى انا نعمل. في الاخر بقى تشكى اذا ما صدقت شي الحاجة، ورا داكشي في دماغك، هذاك اللي وصل هذاك راه خدم عليها وتقتل عليها وما خلى ما عمل. تينا لا انا، وتجلس وتقول انا ما فهمتش راسي علاش غير انا بوحديتي اللي باقي معطل وكذا. Oh my God. خلاصة القول، جلس مع راسك وفهم شنو خصك، فهم شنو باغي، اكتشف راسك. تينا ماشي معطل او تينا ماشي معطلة، تينا غير ما عارفاش شنو خصك. ما كيهمش عندك 50 60 عام، بنادم في عمره، اقسم بالله بنادم في عمره 100 عام وماشي كيتريني. هذه الشبعيني و100 عام تعملاتينا، والله ما كنتي خليتي سنين لاوري من موراك وتينا كتريني ما توصل ل 100 عام، وتينا عاد كتكمل في داكشي اللي بديتي شحال هادي. اما داكشي اللي كترتاح فيه، شي domaine كيعجبك، شي حاجة، اي لعبه في الدنيا كتعجبك، كيعجبك تسافر سافر، كيعجبك تخدم خدم، كيعجبك دوز الوقت مع صحابك دوزو. mais اكتشفتينا من داخل شنو خصك، ماشي حيتاش واحد اخر فرض عليك واحد الحاجة بطريقة غير مباشرة، لعب لك على دماغك بحال السوشيال ميديا، صافي راه تينا تعمل في حاله. عمل داكشي اللي كترتاح فيه باش تكتشف راسك وتحس بواحد السلام داخلي في قلبك، تحس براسك مرتاح. ملي تجي تنعس في مخده تقول الله انا هادشي اللي كنعمل مريحني وكيرضيني وكيرضي الله، الحمد لله ما خصني حتى شي حاجة اخرى. اما ملي كتبقى تقارن راسك بالناس وتحس براسك معطل وكذا، والله ما معطل حتى شي واحد، ما معطل، وكاملين ماشيين بينا، ماشيين في حالنا من هاد الدنيا. so خليكم خفافين على راسكم، هونوا على راسكم، طبطبوا على راسكم، بغيو راسكم. حتى شي واحد ما يدوم لك من غيره، اقسم بالله حتى شي واحد ما غيدوم لك من غير راسك. هاد الهضرة سمعتوها بزاف د المرات وباقا كتقل، حيت بنادم ما كيخففش على راسو الضغوطات د الدنيا، فهمتي؟ كيجيه لا خصو يكون حتى هو perfect، راه حتى شي حاجة ما 100%. الارزاق مقسمة، كاين الارزاق مقسمة، كاين اللي عنده رزق في الفلوس، كاين اللي عنده في الصحة، كاين اللي عنده في جوج بيهم ولكن ما عندوش في العائلة، كيحس براسو بوحدو. كاين اللي عنده في الصحبة، كاين اللي عنده في الحب، كاين اللي عنده في بزاف، ما هي مقسمة. كاين اللي عنده في الصبار، راهي الصبار الناس، كاين الناس ما كيصبروش، كون ما صبروش يكون سحروه. وجيتي ناس تقول لا انا علاش ماشي طن طن طن، راه كل واحد ما غتدي من هاد الدنيا غير شني مكتب لك الله. mais اذا عندك plan في راسك، شي حاجة في دماغك، خدم عليها، تقاتل عليها، باش غدا ولا بعدو ملي توصل ما يجيش عاوتاني واحد من موراك يقول لك كيفاش عملتي. لديك الساعة تقول له انا خليت من مورايا، كريت هذا الطريق، تعملها تقد بيها، اذا تقد بيها صافي هي ديالك سهلة. اما اذا جا كلشي خصو يوصل، كلشي خصو يعمل، كلشي كذا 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 في دقه، زعما دغيا دغيا، مستحيل مستحيل. هذه ماشي واحد قاعدة زعما 1 + 1 = 2. داكشي مقسم من عند الله، mais كيبقى كلشي في دماغك. فكرتي مزيان غتجبد الحاجة مزيانه لراسك، فكرتي خايب السلام عليكم، صافي. ديك الساعة غير فكرتي خايب صافي، بحال كتسيب راسك في العافيه. وما تخافش اذا كنتي كتحس براسك ما عرفتش شني باغي، عادي. انا قلت لكم جربوا، بداو، خسروا، نجحوا، فشلوا، وعاود من ال départ. تينا في الدنيا مهم ما تأذي حتى شي واحد، ما تجرح حتى شي واحد، خليك خفيف على قلوب هاد الناس، ما تظلم، ما تعمل حتى شي حاجة خايبه. مهم شي حاجة راسك غتفيد بها الناس وغتصلح راسك مزيان. توكل على الله، ربي غادي يسلك الامور. وكنت غادي نقول لكم يمكن الطريق اللي مشيتينا فيها دابا وما عارفشي فين غتوصل هي الطريق بالضبط اللي غادي تحدد من هنايا واحد عامين، 5 سنين، شحال ما كان، بلي تينا شنو غادي تكون. ما كيهمش دابا واش مخربق، واش خاسر ناس، واش كنت غادي نقول واحد الحاجه، هي حنايا في حياتنا بزاف الناس كيدخلوا لحياتنا كيكونوا فحال لي واحد المرحلة ودايزه. كاين اللي ما غاديش يبقاو معنا حتى الاخر، حتى غادي نموتوا، ياك؟ كاين سبحان الله شي ناس ما مكتبلهمش انهم يعيشوا معانا ديك النجاح اللي غادي نوصلوا له، فهمتوا؟ نعطيكم مثال، مثلا تينا من دابا واحد الشهر غادي تنجح، من دابا واحد الشهر ربي مكتب لك غادي تشري شي طوموبيل مثلا، automatiquement ربي كيفلتري لك الناس اللي ما غاديش يفرحوا معاك بديك الفرحة اللي غادي توصل لها. تينا كتبقى تلوم في راسك، كتبقى تقول علاش انا، علاش ما بقاوشي وانا سنين وهما معايا، علاش ما بقاوشي وانا شحال دوزت معاهم من وقت مزيوان، ضحكنا، خرجنا، فوجنا، ما خلينا ما عملنا، كيعرفوا عليا كلشي، كنعرف عليهم كلشي. mais ربي عرفتي علاش حيدهم؟ اول حاجة ما فيهمش الخير ليلك، وتاني حاجة ما بغاوش ديك الفرحة اللي غتحس بيها هما، بحال نقول لك ما مكتبه لهمش يعيشوا معاك ديك الفرحه. ففرح بها بوحديتك، ربي ميسر لك الامور انك غتلاقى بناس اخرين غيفرحوا لك من قلبهم، فهمتي؟ داكشي علاش ربي كيبعد علينا شي ناس هما ما صالحيناش، حيتاش باش من نولي كنوصلوا لواحد niveau مزيون ربي كيقول ما هاد الناس ما فيهمش خير ليلك. فما عندك علاش تلوم راسك وتقول انا ما بقى معايا حتى شي واحد، انا ما عارفش شني غنعمل، انا كذا انا كذا. شي ديك النهار اللي كتجلس فيه بوحديتك، النهار اللي كيسمح فيك كل شيء، النهار اللي كتغدر، والنهار اللي قلبك يحرقك على شي حاجة، والنهار اللي كتحس براسك صافي الدنيا دايرة بك وتا شي واحد ما معاك، كتجبر كلشي كيتفلتر، كلشي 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 كلشي، هذا مشى، هادي غدرتني، هادي ضحكت عليا، هذا بديت معاه شي حاجة وما كملتش، كلشي كيمشي. ديك الوقت بالضبط ملي كتجلس مع راسك وكتكتشف راسك وكتقول افلان انا الناس اللي غادي نعرف من مور هادو خصني نختارهم مزيان، خصني نعمل ورقة وستيلو ونعرف باللي هاد الطبع هذا ما خصوش يكون في الشخص اللي ماجي من مور هذا اللي داز. هاد الانسانة اللي عرفت دابا ما خصهاش تكون نفس الخصال ديال وحده اخرى باش ما نتاداش المرة الثانية. وهنايا كتبقى تينا عينك وميزانك، واش غادي تعاود نفس الغلط، واش غادي تكمل تكون تخدم عقلك وتكمل normal، تمشي مع الناس اللي كيبغيوك، اللي كيفرحوا لك، اللي باغيين ديك version منك اللي واعرة واللي خايبة في نفس الوقت، ماشي غير اللي واعرة. So تهلا في راسك ورد بال راسك وما تنساش تينا ماشي معطل، تينا غير ما عارفش شنو خصك وما عارفش الناس اللي دايرين بك واش كيستاهلوا ملي غادي توصل لواحد niveau يكونوا معاك او لا. That's it. Bye.